عليكم بنات والولاد، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيانين؟ نتمنى كاملين تكونوا في صحة جيده، خارج المغرب وداخل المغرب. بنات والولاد، فيديو جديد ونهار جديد، وشكرا اللي دخل القناة ديالي، القديم والجديد، وتحياتي لكم عزاز وغاليين. هذا النهار ان شاء الله ما نقولكمش واحد الحراره، واحد الحراره، ماشي الحراره، الصهودات. ولكن دابا غادي نمشيو ان شاء الله لواحد البليصه ندبروا عليها فين نلقاو البروده. ويلا هو معنا نكملوا الفيديو ديالنا جميع. وقبل ما نبديو هذا الفيديو، نتمنى ديروا like للفيديو، تبارطاجيوه للحباب والعائله. انا هنا جمعت الحوايج وقالوا لي زيدوا نمشيو لشي بلاصة نتبردوا. والمهم، في اي ما كنا، فين ما كنا، اي بلاصة غنشاركها معكم. نتمنى تكملوا الفيديو حتى التالي باش تعرفوا فين غادي نمشيو. وغادي نمشيو لواحد البلاصة على ما اظن زوينة بزاف، غادي تعجبكم، وغادي نوريكم الطريق من الاول حتى التالي حتى نوصلوا ليها ان شاء الله. ويلا معنا نكتشفوها جميع ان شاء الله. وتحياتي لكم خارج المغرب وداخل المغرب، وكنبغيكم بزاف. نتمنى تكملوا الفيديو ديالي حتى التالي، تبارطاجيو الحباب والعائله، وشكرا لكم، وخليكم معنا ان شاء الله في الرحلة ديالنا ان شاء الله. دركا البنات والولاد وصلنا هنايا لاقليم سلوان ولا مدينة سلوان، قريبه على الناظور بزاف، ما بقاش بزاف ديال الوقت للناظور. ودروك هنايا خلانا مول الدار ولا ارتاحوا شويه. الاولاد كيضحكوا عليا. ايوب هنايا ما نقولكمش ما نعش مع الصهد كان بزاف، وانتم تشوفوه هو هنايا ارتاح شوية وكيتسنى باباه حتى يجي، نتسناوه وغادي نزيدو نكملوا الرحلة ديالنا جميع. ما غاديش نبقاو هنايا، غادي نزيدو لواحد المدينة واحدة اخرى وفيها بزاف ديال الجو زوين والبروده، وغادي ان شاء الله نشارك معكم كل حاجة بالتفاصيل. وهذا ما كان، وهانتم معنا ان شاء الله كل حاجة غنوريها لكم بالتفاصيل. البنات والولاد، جينا هنا واحد القهوة في سلوان، غادي نفطروا هنايا وغنرتاحوا شوية وغادي نكملوا الرحلة ديالنا جميع. وغادي يجيب لنا السيد الفطور مشكور وغادي نشاركوا معكم، وهانتم معنا. الولاد، جبنا هنا السيد الفطور مشكور، اتاي هو الاساس، اتاي هنايا غادي نكملوا مزيان وكل شيء. هادشي تبارك الله ما شاء الله. غادي نفطروا نكملوا الرحلة ديالنا جميع ان شاء الله. البنات والولاد، هنايا ما بقى لنا والو على البحر ان شاء الله. رحنا غاديين ان شاء الله قرية اركمان، قرية اركمان بالنسبة لا بغيتو تجيو ليها. اليوم هنا راه الطريق كيصاوبوها، بلاتي عليكم بالنسبة للناس اللي كيسوقوا، الله يسلكم على خير. الا بغيتو تجيو لهذا البحر راه زوين ما شاء الله، كيكون واعر، ودائما كل عام كنصور لكم فيه في البداية ديال العطله. ولا بغيتو تجيو منه، الطريق كيفاش توصلوا ليه بالنسبة للناس اللي جايين من تاوريرت، ولا حنا جينا من مدينة تاوريرت، كتجيو من سلوان كتزيدوا نيشان طريق مرجان، كتدخلوا كديروا rond-point وكتبعوا الطريق نيشان، كاين البلايك كتسولوا وكتوصلوا ان شاء الله للبحر على خير وبخير. وشكرا لكم وتحياتي لكم، وعطله سعيدة للناس كاملين اللي خارج المغرب، الله يوصلكم على خير، واللي داخل المغرب الله يجيبكم على خير، وان شاء الله تدوزوا عطله سعيدة وبحر هانئ يا رب، والصحة طول العمر. وتحياتي لكم. وبالنسبة للطريق ما نقول لكمش راهم يقادوها وفيها شوية العجاج، ولكن ماشي مشكل ان شاء الله كلشي غادي يتقاد. مغربنا غزال ما شاء الله، كلشي فيه زوين. ويلا نكملوا الرحلة ديالنا جميع ان شاء الله القرية اركمان. السيخ كي داير على منظر فيه. بنات الولاد، هنايا بالنسبة للطريق اللي كتدي لقرية اركمان، ملي كندخلوا في الطريق طويلة ديروا attention حيت شوية الاشغال كاينين، على ما اظن راه ما بقى لا والو غتصاوب، غادي تولي لكم طريق زوينه. مرحبا هنا الا بغيتو تشوفوا هذا البحر، هنا هذا البحر زوين دائما كنجيو ان شاء الله فيه في اول عطله. غادي نوريكم هنا بعد بليصات فيه زوينين. قرية أركمان جاية في مدينة قريبة للناظور، ما بعيداش بزاف على مدينة الناظور. المهم روحوا ليها تبردوا البرودة، واحد الهواء ديال البحر كيجينا دابا ملي رحنا قراب نوصلوا، ما شاء الله ريحة البحر تبارك الله والبرودة. وشكرا لكم وبالصحة العطلة، وتحياتي لكم كاملين خارج المغرب وداخل المغرب، كنبغيكم بزاف وشكرا لكم. درك البنات والولاد وصلنا هنايا، وصلنا للبحر، قرية اركمان ما شاء الله. هنايا غادي ندخلوا نبديو ان شاء الله على بركة الله. ومرحبا بكم، وقرية اركمان ترحب بكم وتحياتي لكم. ويلا نكملوا الرحلة ديالنا ان شاء الله، وندوزوا مع الوليدات نهار زوين ان شاء الله يا رب. وهذا ما كان، وانتم معنا. البنات والولاد وصلنا هنايا، ارتحينا، شدينا ال parasol بحال البحر ما شاء الله مراية. غادي نرتاحوا شوية وهانتم معنا. ندخلوا ما شاء الله، هانتم تشوفوا البحر غزال، هذا الشيء اللي كاين، وهانتم معنا. بنات الولاد بعد الدنيا ديالي ديال العومان غادي نمشيو نتبردوا في البحر مع الوليدات، مع عثمان وايوب ومنال، وهانتم معنا. هذيك الراس اللي ها هذا ها الصباط. هنايا واحد الكبير، لا لا دجاجه. البحر البحر. ما راكيش تباني. لا دوزنا نهار زوين في البحر ما شاء الله، عرفتي الجو زوين وبارد والبحر زوين سخون بزاف بزاف ومنظر واعر. ودابا غادي نمشي وغادي نشارك معكم بزاف البريصات في الطريق، وهانتم معنا. بالنسبة هذه قرية اركمان، لا بغيتو زعما تجيو لها والله العظيم في المستوى. وهذا ما كان، دابا غادي نمشي ونشارك معكم بزاف البلايص في الطريق ديالنا الى المنزل ان شاء الله. منظر في هذا البحر ديال قرية اركمان. هنا غادي نقولوا قرية اركمان السلام عليك، bye bye، حتى مرة اخرى ان شاء الله عاوتاني نرجعوا ان شاء الله، ولا مرة اخرى نمشيو لشي بحر واحد اخر ونصور لكم. دابا غادي نرجعوا ان شاء الله، ولا لقينا شي حاجة اخرى نشاركها معكم، وهانتم معنا. تحياتي لكم وشكرا لكم. واحد الجو ما نقولكمش بارد، ودابا الغروب، شوفوا الشمس وعلى منظر غزال غزال غزال. بغيت نشاركو معكم مع الناس الزوينين مع العزاز. تحياتي لكم مشكورين، يلا نخليكم وانتم معنا، تحياتي لكم. بنات عرفتي ما نقولكمش واحد الجو غزال هنايا، شوية ارتحينا، الاولاد نعسوا، حنا غاديين في الطريق، عرفتي البرودة والجو زوين والغروب انتم تشوفوا. دابا رحنا غاديين ان شاء الله نوصلوا الى المنزل الى مدينة تاوريرت، وهانتم معنا. من غنوصلوا غادي نقول لكم ان شاء الله وصلنا على خير وبخير، وهذا ما كان، وهانتم معنا، تحياتي لكم مشكورين. البنات والولاد عرفتي دوزنا نهار زوين وجينا اليوم مأخرين شويه، ولكن الحمد لله وصلنا على خير وبخير. الاولاد كاع داروا وشبعوا عومان ولعبوا وكل شيء، عيا ونعسوا ارتاحوا، الحمد لله وصلنا مزيانين. ودابا هنا غادي نقول لكم شكرا لكم وتحياتي لكم، وشكرا لكم الفيديو حتى التالي. مرة اخرى ان شاء الله عاود فيديو اخر. تحياتي لكم عزاز وغاليين، السلام عليكم. غادي نقول لكم كاملين فين ما كنتو كنبغيكم بزاف. الى فيديو اخر ان شاء الله، تبقى على خير وعطله سعيدة للجميع يا رب. تحياتي لجميع المغاربة فين ما كانوا، خارج المغرب وداخل المغرب، وتحياتي للدول الاسلامية كاملة. شكرا لكم، تحياتي لكم كاملين اللي كتبعوني كاملين، كنبغيكم بزاف وشكرا جزيلا والسلام عليكم.